السلام عليكم حباباتي، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم عندي لكم واحد الرفيسه بالخبز البايت رائعة حباباتي، وتابعوا معايا الفيديو حتى الاخير وغتشوفوا علاش غادي ندويو. وما نقول لكمش داكشي زوين واخا بالخبز، ولكن تتجي بنينه ولذيذه، راه بحال التريد ديال المسمن. اجا حباباتي تنقلي الدجاج هو الاول، تنشحرو مزيان المليحه، تندير مليحة والزيت، ما تنديرش الزيت حباباتي البلدية في الاول حتى الاخير اللي تنديرها. ودابا تندير واحد الضمة ديال الزعفران وتنقلي داك الدجاج ديالي مزيان، وتندير حباباتي نص عشق ديال السمن. باش يعطي ديك البنه ديالو تنديرو هو الاول مع الدجاج باش يطلق ديك البنه. وتنزيد عليه واحد نص عشق ديال راس الحانوت، زيت الثومه حباباتي كما تتشوفوها نتوما القياس اللي بغيتو. انا درت شوية، كان عندي تقريبا شوية شي 5 هكاك ولا 6 د الفصوص صغار. ومن بعد تنزيد البصله نتوما حباباتي كما تتشوفوا، تنقليها مع الدجاج ديالي مزيان، تتقلى مزيان تتشحر مزيان مزيان حباباتي. دابا حباباتي ملي تقلى الدجاج مزيان نزيد عليه 2 عواشق ديال الحلبة اللي سلقتها. من بعد سلقتها هو الاول وصفيتها من داك الماء باش تحيد ليا ديك المرورة ديالتها، وتنوضعها فوق الدجاج ديالي حباباتي. وانتم تتشوفوا كلشي قدامكم، حتى حاجة ما تنخزنها عليكم حباباتي. الله يخليكم ليا ويحفظكم ليا. ها انتم حباباتي خاطر وزوين مازال كاع ما بللت. ودابا من بعد ما تقلى كلشي حباباتي المكونات كاملين، دابا التوابل عندي لكم حباباتي سكينجبير نص عشق كبير ديال سكينجبير. دابا حباباتي تنزيد نص عشق ديال الخرقوم حتى هو، والبزار غادي ندير غير نص عشق صغير ما كاملش، حيت غادي ندير في الاخر الفلفله، داكشي باش ما تنكثرش لي بزار في الاول، غادي ندير الفلفله حارة. غادي نزيد عليهم دابا الفول والعدس، ها نتوما غسلتهم مزيان، ها نتوما حباباتي الفول اليابس والعدس. وغادي نبلل، غادي ندير القياس حباباتي فاش غيطيب ليا داك العدس والفول والدجاج وداك. ومن بعد حباباتي غادي نرجع معكم، وما تنساونيش من اللايكات حباباتي، والله العظيم ما نقول لكمش عليه كي غادي كي تجي البنه ديالو. بعد ما طاب غادي نزيد واحد الفلفله اللي قلت لكم في الاول، هادشي علاش ما تنديرش البزار، درت واحد الفلفله حارة. وها هو طاب حباباتي. ودابا غادي نسكي وغادي تشوفوا قدامكم ان شاء الله، راه ما نقول لكمش عليها، جربوها حباباتي وردوا عليا، راه داكشي بنين وزوين. الخبز ديالي حباباتي وتنخليه على جنب. نزيد واحد نص عشق كبير، غير نص عشق ديال راس الحانوت في الاخر ملي طابت المريقه ديالنا غادي نزيد عليها واحد نص عشق ديال راس الحانوت. في الاخر حباباتي ملي تنبغي نسكي راه تنزيد واحد تقريبا واحد نص كاس ديال زيت البلدية ولا 2 عواشق كبار. المهم ما تنديرهاش انا في الاول حتى الاخر ملي تنبغي نقدم. حباباتي غادي ندوز معكم التقديم، وما نقول لكمش حباباتي كي تيجي على مبنو، والله حباباتي ما تقنعوش منه ملي ديروه غادي تردوا عليا. وما تنساونيش حباباتي من لايكات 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 بزاف بزاف بزاف، وتنشكركم حباباتي والكومونتيرات ديالكم الزوينين، تنشكركم على الكلمات ديالكم الزوينات، وشكرا لكم حباباتي. نتوما حباباتي جربوه وردوا عليا في التعاليق ديالكم، راه شي حاجة شهوة منا، شي حاجة بنينه، راه ما نقول لكمش تتجربوا حباباتي. وردوا عليا في التعاليق ديالكم. وشكرا لكم بزاف بزاف، تنشكركم احباباتي على الكلمات ديالكم الزوينات والتعاليق ديالكم الزوين. راه جربوا احباباتي وغتشوفوا علاش تندوي لكم. شهية طيبة للجميع.